كان الصليبيون أصحاب سوابق في نقض العهود والهدنات وضرب المواثيق عرض الحائط، بالرغم من الخسائر التي لحقت بهم إثر موقعة تل القاضي وعقدهم هدنة مع صلاح الدين الأيوبي. عادوا إلى سابق عهدهم، فما الذي ستؤول إليه الأمور يا ترى؟ في فيلمنا الوثائقي هذا سنستكمل معكم قصة صلاح الدين الأيوبي مع الصليبيين وأبرز المعارك التي خاضها في سبيل استرداد بيت المقدس. ابقوا معنا. نرحب بآرائكم ومقترحاتكم التي تتوافق مع سياسة قناتنا فيما هو مرتبط بالمواضيع التي من الممكن أن نعرضها عليكم. شكرا لكم. وافق صلاح الدين الأيوبي على عقد هدنة مع مملكة بيت المقدس لمدة عامين لعدة اعتبارات، أبرزها أنه كان يريد ضم مدينة حلب إلى مملكته دون أن يخشى استغلال الصليبيين لتلك الفرصة فيقوموا بمهاجمة الأراضي الإسلامية كما حدث من قبل. كما كان صلاح الدين يرغب في القيام بحملة على أرمينيا، وفي نفس الوقت يبني علاقات مع سلطان سلاجقة الروم قلج أرسلان الثاني، بحيث يضمن انضمامه إلى معسكره أو على الأقل يقف على الحياد بينه وبين الصليبيين، وكذلك ليتفرغ لمهاجمة إمارة طرابلس الصليبية. غير أن الهدف الأكبر من تلك الهدنة كان توحيد الصف الإسلامي وبناء الجيش لبدء مرحلة جديدة في الحروب الصليبية. بدأ صلاح الدين تنفيذ مخططاته، فقام بشن غارات بحرية على إمارة طرابلس، الأمر الذي أجبر القائد الصليبي ريموند الثالث على عقد هدنة مع صلاح الدين لمدة 5 سنوات خلال الفترة الممتدة ما بين عام 1180 إلى عام 1185 للميلاد. وهكذا أصبحت الفرصة سانحة أمام صلاح الدين لتوحيد بلاد الشام، فبدأ بحصار مدينة الموصل ومهاجمتها، غير أنه لم يتمكن من إسقاطها بسبب مناعتها، فتوجه إلى مدينة سنجار حيث استطاع ضمها إلى دولته عام 78 و500 للهجرة، ليتجه بعد ذلك إلى آمد حيث ضمها إليه دون قتال إثر معاهدة بينه وبين حاكمها الفعلي بهاء الدين نيسان عام 79 و500 للهجرة. اتجه صلاح الدين بعد ذلك إلى تل خالد من أعمال حلب فحاصرها حتى استسلمت له، ليسير بعدها إلى عيتناب حيث أعلن أميرها ناصر الدين محمد بن خمارتكين الولاء لصلاح الدين الأيوبي، وبهذا أصبح الطريق مفتوحا أمامه نحو حلب. فبدأت المفاوضات بين صلاح الدين وأمير حلب عماد الدين زنكي الثاني، والتي انتهت بتسلم صلاح الدين مدينة حلب عام 79 و500 للهجرة. بعد فتحه حلب عاود صلاح الدين الأيوبي محاولة ضم الموصل إلى دولته، غير أن استبسال أهل المدينة في الدفاع عنها حال دون ذلك، فاتجه صلاح الدين إلى مدينة خلاط في محاولة لضمها إليه، غير أن جهوده تلك قد فشلت أيضا. في عام 81 و500 للهجرة نجح صلاح الدين في ضم ميافارقين إليه، وما إن انتهى منها حتى عاود حصار مدينة الموصل، عله ينجح هذه المرة في ضمها إلى دولته، وانتهى الأمر بدخول الموصل في طاعة صلاح الدين الأيوبي أخيراً. كان صلاح الدين الأيوبي يعتقد أنه في مأمن من الغارات الصليبية بعد عقده لهدنات معهم، غير أن الأمور لم تسر على النحو الذي أراده، إذ قام أمير حصن الكرك الصليبي رينالد دي شاسيون المعروف باسم أرناط بشن عدة غارات على بعض البلدان الإسلامية رغم تبعيته لمملكة بيت المقدس، بل ووصل به الأمر إلى إرسال حملة عسكرية إلى بلاد الحجاز قبل أن يضطر إلى العودة إلى إمارته للدفاع عنها خشية أن تقع في أيدي المسلمين. لم يكتفي أرناط بكل ذلك، وإنما قام بمهاجمة إحدى القوافل الإسلامية المتجهة من دمشق إلى مكة وسلب منها ثروة كبيرة، الأمر الذي أغضب صلاح الدين، فأرسل إلى الملك بلدوين الرابع يذكره بالهدنة المبرمة بينهما، طالبا منه إلزام أرناط برد المسلوبات التي استولى عليها، فاستاء الملك من تصرف تابعه وأرسل إليه يأمره برد ممتلكات المسلمين وأسراهم، غير أن أرناط رفض الانصياع لأمر مليكه. الواقع أن أرناط هذا قد حظي بسمعة سيئة لدى قومه الذين أطلقوا عليه اسم الفارس اللص، فقد كان أقرب إلى اللصوص ورجال العصابات منه إلى الفرسان، إذ كان رجلا غدارا شديد الجشع والوحشية، لم يلتزم بكلمة أو يراعي أي اتفاق.
بل كان لا يصلح إلا للسلب والنهب وشن الغارات على الأبرياء من التجار والحجيج. من سوء حظ أرناط أن هجماته تلك قد جاءت متزامنة مع تعاظم قوة صلاح الدين الأيوبي إثر توحيد العالم الإسلامي تحت رايته، في الوقت الذي كانت تشهد فيه مملكة بيت المقدس صراعاً شرساً على وراثة الحكم إثر مرض الملك بلدوين الرابع ثم وفاته عام 81 و500 للهجرة، ثم وفاة خليفته الملك بلدوين الخامس بعده بعام، لينقسم الصليبيون إلى معسكرين متنازعين كلا منهما يطمع في حكم مملكة بيت المقدس. وأمام رفض أرناط رد المسلوبات التي استولى عليها، قرر صلاح الدين معاقبته، فاتجه لحصار الكرك أكثر من مرة، غير أن أرناط تمادى في طغيانه وعاود الهجوم على قافلة تجارية بين دمشق والقاهرة، فأسر تجارها وقتل حراسها واستولى على كل ما كانت تحمله، رافضا الانصياع لأمر مملكة بيت المقدس برد الغنائم للمسلمين والالتزام بالهدنة، أو لمطالبات صلاح الدين له بإطلاق سراح المسلمين ورد ما سلبه. وهنا وأمام عناد أرناط وضربه بالمعاهدات والمواثيق عرض الحائط واعتدائه على الأبرياء، أقسم صلاح الدين أن يقتله بيديه، ليكون ذلك القسم بداية معركة حطين، تلك المعركة الخالدة التي كانت بداية النهاية للوجود الصليبي في بلاد المشرق الإسلامي. اجتمعت الأمة الإسلامية تحت راية صلاح الدين الأيوبي، وما إن اكتملت الاستعدادات والتجهيزات للمعركة الفاصلة حتى سار صلاح الدين بجيشه عام 83 و500 للهجرة من دمشق إلى رأس الماء إلى الشمال الغربي من حوران، قبل أن يتجه إلى بصرة حتى يحمي قافلة الحجاج من اعتداء محتمل من حاكم الكرك. وما إن اطمأن إلى سلامة القافلة حتى هاجم الكرك في حركة ذكية كان الغرض منها التمويه على الهدف الحقيقي، وهو مملكة بيت المقدس، بالإضافة إلى منع أرناط من الذهاب إلى مملكة بيت المقدس. وعندما علم أرناط بوصول صلاح الدين تراجع إلى حصنه، فأطلق صلاح الدين جنده في المنطقة يعيثون فيها قبل أن يتجه إلى حصن الشوبك، ففعل فيه مثل ما فعل بالكرك، وظل معسكرا هناك حتى يتمكن من حماية الحجاج من اعتداءات الصليبيين. أرسل صلاح الدين الأيوبي سرية من خيرة الفرسان لاستكشاف المنطقة والإغارة على بعض ممتلكات الصليبيين بهدف إلقاء الرعب في قلوبهم، فسار الفرسان نحو صفورية في الجزء الأخير من الليل في سرية وحذر شديدين كي لا يكتشف العدو أمرهم. وما إن أشرق الصباح حتى بدأ المسلمون الهجوم على الصليبيين الذين استيقظوا في فزع على أصوات القتال، والتقى الجيشان في معركة حامية الوطيس انتهت بانتصار المسلمين وهزيمة الصليبيين الذين سقطوا بين قتيل وأسير في أيدي المسلمين. وعاد المسلمون إلى صلاح الدين بالغنائم مبشرين إياه بالنصر المبين، فاستبشر صلاح الدين بتلك الأخبار واتجه نحو عشترة حيث عسكر هناك ليجتمع حوله جند المسلمين الذين بلغ عددهم 12,000 فارس. وبدأ صلاح الدين تنظيم جيشه استعدادا للمعركة الفاصلة. ما الذي ستسفر عنه الأمور بين المسلمين والصليبيين بعد موقعة صفورية؟ هل سيتمكن صلاح الدين من تحرير بيت المقدس أم سيظل أسيرا في أيدي الصليبيين؟ في فيلمنا الوثائقي القادم سنكون على موعد مع معركة فاصلة بين المسلمين والصليبيين، ألا وهي معركة حطين. ترقبوا معنا الجزء الثالث من صلاح الدين الأيوبي، معركة حطين.